السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في قناة نادوشكا جيت اليوم نشارك معكم الكسكروت ديالي اللي فيه الاسفنج، وغنشارك معكم حتى الشهدة. هنا عندي الطحين ديال هكا مشطط ديال القمح، وعندي الفورص، عندي معلقة سنيدة، الملحة والخميرة ديال الخبز، وعندي الماء دافي. غادي نخلط كلشي هذوك النواشف وغنبدا نعجن. غنخلط الخليط وغنخلي العجينة هكا شوية قاصحة. انا كنعجن وانا كنرخف فيها، انا تنعجن وانا كنرخف فيها حتى تاخذ الطريقة ديالها ديال السفنج. ضروري ما ندير واحد المعلقة سنيده، علاش؟ باش كتساعدنا في القلي، باش كيجي شوية هكا محمر. انا كنشارك معكم طريقتي. كاين اللي كيدير غير الفورص بوحدو، كاين اللي كيدير الفينو. الفينو صراحة الفينو في العجينة دغيا كيتحمر، الا درتو الفينو ما تحتاجوش ديروا معلقه سكر. انا هنا عندي القمح ديال الزرع هكا مغربله بداك الغربال الرقيق، حتى خديت ديك الغبرة هكا رقيقه. صافي دابا ها هو فاش عجنتو، غادي نبقى كنزيد الماء وانا كنرخف العجينة وكندلك حتى كيولي داير دوك الفقاعات. هنا كانت عندي الكمية غير قليله ماشي بزاف. وبالنسبة قلت لكم القمح ديال الزرع علاش كيعجبني، كيجي بنين. انا ما كنتفادى الفينو، كنتفادى اي حاجة كندير فيها هكا، سواء الفرينة اللي كانت عندي اولا القمح. في الخبز كنديرو هكا بنخالته، وهنايا في الرغايف اولا في شي حاجة المخامر في السفنج كندير واحد الكمية. وهنا راه تقريبا غنكون درت شي زليفه هكا صغيرة ماشي بزاف، درت الفورص اكثر من القمح. بغيتو تحيدو تلغيو القمح ديروا غير الفورص بوحدو. هنا راه شفتو جمعت العجينة كندلك فيها، وماشي كدلكو، كتبقاو هكا كديوها وكتجيبوها باش ما تقطعش، باش السفنج ديالنا يجيو فيها هكا الخيوط. كنبقاو نديرو غير هاد الحركة باش العجينة ديالنا ما تقطعش. حنا كنزيدو الماء وكندلكو غير بهاد الطريقة، والماء كنزيدو هكا بشوي بشوي الكمية، وحنا كنطلقو في العجينة حتى تاخذ الشكل النهائي ديالها. وصراحة جا السفنج غزال. يلا كملوا معايا الفيديو حتى التالي ان شاء الله. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be F-E-A-R-L-E-S-S. Fearless. Once I get in and I put it in drive, ain't no more stopping me, don't even try. Controlling the chaos, controlling the vibe, yeah. You miss all the shots that you don't take. You'll never be heard if you don't say. Just gotta get out your own way. You can learn to fly in your heart if you don't let go. Step out of the shadows, into the fire. Don't be afraid to go out on a wire. Live in the moment, turn it up louder. This is what you made for. هنا بعد ما رخبت العجينة ديالي انا كندلك فيها وكنزيد هكا رشيشه خفيفة ديال الماء، وكندلكو بهاد الطريقة باش كيدير دوك الفقاعات. كيدلك مزيان. خدموا بهذه الطريقة، كنعجنو قاصح وحنا كنعجنو كنطلقوه بالماء حتى كياخذ القياس ديال السفنج. كنبقاو هكا نلعبوا به، نلعبوا بالعجينه بيدينا. دابا بعد ما درت، غادي نديرها في هاد الطاوه ونغطيها بالسلوفان واحد المنديل ونخليها تختمر. هنا بعد غادي نغطيها، غادي نزيد عليها واحد المنديل وغادي نحيدها تخمر وندوز نصايب معكم الشهده. هنا عندي كاس ديال الماء، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده وكاس ديال الحليب، نفس العبار. وعندي واحد الكاسرونه غادي نضيف فيها الكاس ديال الماء، وغادي نضيف كاس ديال السنيده، وغادي نضيف كاس عفوا ديال الحليب وديال السنيده، وغادي نضيف حتى الزيت، ومع تحريك مستمر نخلطوا دوك العناصر كامله. جربوها سواء في الكرص او في الشهده، كتجي هاد الطريقة كتجي رطبه العجينة وما كتاخذش لكم الوقت بزاف. كنضيفوا دابا الزيت وغنخلط كلشي، وغادي نديرو فوق البوطه غير يدفى، ماشي سخون بزاف، غير يدفى واحد شوية، تذوب لينا ديك السنيده مع تحريك مستمر. وغنكمل معكم الطريقة ديالي ديال الشهده. غنخليوها هكا واحد 2 دقائق ولا حتى 3 maximum، ما تكونش سخونة، دافيه. هنا بعد ما زولتها، هنا عندي ليمونه محكوكه القشرة ديالها، وعندي شوية الملح، عندي 2 معالق صغار ديال الخميره الخبز، وعندي خمارة ديال الحلوى، وعندي بيضة وحده. هنا غادي نضيف البيضة وغادي نخلط. الحامض او لا قشرة الحامض او قشرة الليمون كتعطي واحد النكهة زوينة. هنا غادي نضيف هاد الخليط اللي خليته يدفى فوق البوطه. هنا كانت بقات لي واحد شوية السنيده في القاع ما دابتش كاملة، لان السنيده شوية غليظة، الا كانت رقيقه دغيا كتذوب. غنخلط كلشي وغادا نضيف الطحين. الطحين ما غاديش ندير واحد الكمية بزاف، غير واحد شوية هكا نخلطو بحال غنخلطو كيكة، تبقى هكا العجينة مرخوفه. ها نتوما كتشوفوا انا كنغربل، غادا نخلط وغادي نضيف الخميره. خلطو حتى ما يبقاوش دوك الحبيبات، يدخلوا العناصر كاملين، يدخلوا في بعضياتهم. هنا راه خدمت غير بالفرشيطه، ما خدمتش بال fouet، هو ال fouet احسن. هنا درت الخميره ديال الخبز، وغادي نضيف حتى الخميره الاخرى ديال الحلوى مع تخليط مستمر، تحريك مستمر عفوا. صافي طربوا بحال كتخدموا في الكيكه. هنا غادي نضيف شوية ديال الطحين. غادي نضيف الخميره ديال الحلوى، غادي نخلط كل شيء. ندخلو داك الطحين كامل وغادي نخليها تختمر تقريبا حتى ل10 دقائق هكا تتبان لكم العجينة. العجينة اختمرات صافي، عاد كنزيدو فيها الطحين. المهم انا غنكمل معكم حتى للتالي ومرحلة بمرحلة، وما كتحتاج دلك بزاف، كنخدمو غير هكا وكنزيد الطحين. صافي دابا خدات القياس ديالها. غادي نغطيها ترتاح، نغطيها بالسلوفان وواحد المنديل حتى هي ونخليها ترتاح على جنب. وخصوصا دابا مع الحال سخون، واخا ديروا الخميره بالنسبة ديال الخبز واحد الكمية هكا قليله دغيا كتختمر، ماشي بحال وقت البرد. هنا غادي نغسل الماعن، ضروري ملي كتدخلي الكوزينة كتكون روينه ديال الماعن. يلا كملوا معايا، انا غادي نجمع وندوز معاه باش نكمل معاكم. You just gotta be fearless. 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 Fearless. Once I get in and I put it in drive, ain't no more stopping me, don't even try. Controlling the chaos, controlling the vibe, yeah. It's all the shots that you don't take. You'll never be heard if you don't say. Just gotta get out your own way. You can learn to fly on your own if you don't let go. Step out of the shadows, into the fire. Don't be afraid to go out on a wire. Live in the moment, turn it up louder. This is what you're made for. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. هنا راه الخليط ديال الشهده هو اختمر، غنزول ليه السلوفان وغادي نبدا نضيف الطحين تدريجيا. راه ما كتاخد لا مجهود، تبقاو تدلكو ولا ديروا غير هاد الطريقة كتجي. انا عندي معتمدة. صافي دابا غندخل هذاك الطحين ندخلو في الخليط حتى ناخد القياس اللي باغا، ومن الاحسن تبقى هكا شوية مرخوفه. لان خلطنا الخليط مزيان، طربناه واختمر. دابا غادي نزيدو غير الطحين، ندخلو فيه داك الطحين، وغادي نزيد حتى واحد هكا غتكون شي معلقه هكا ولا معلقه ونص ديال الزبدة. ملي كنجمعو الخليط كندخلو الزبدة في العجينة. هنا غادي نضيف تاني واحد شوية، ندخل هذاك الطحين ومن بعد غادي نضيف الزبدة. ما كتاخدش منكم المجهود بزاف. دابا غادي نضيف الزبدة. دابا كنهز غير بالمعلقه الصغيرة، هي غتكون عندي تقريبا معلقه كبيرة عامرة ونص، وماشي الزبدة ديال اللي كتباع ديال الحاكله من مارغرين او الزبدة الاخرى. من الاحسن تكون ديال العبار. انا عندي هذه ديال البلاد، يعني نباتيه طبيعية. صافي غندخل فيها هكا ديك الزبيده ونخليها ترتاح تاني حتى تعاود تختمر. صافي ندخلو ديك الزبيده مزيان في العجينة. علاش؟ باش كتجي هكا رطبه. ما كتاخد لا مجهود، ما كتاخدش الوقت. صافي دابا غادا نغطيها نخليها ترتاح ونكمل معاكم. هنا عندي شوية ديال الحوت، شوية الشرن، كاينه غير انا وبنتي. صافي فكرت ندير هكا شوية الحوت في الفران وقلت نشارك معكم حتى الطريقة. الناس اللي ما كيبغيوش الحوت هكا مقلي في الزيت، انا كندير هاد الطريقة هكا. صراحة جا بنين. عصرت عليه هنا الحامض، واحد نص حامضه غادي نقطعها. غادي نضيف شوية ديال الملحة، شوية الكمون، وشوية ديال الهريسه. هنا راه درت الكمون. هنا غندير شوية ديال الهريسه، الهريسه يابسة بطبيعة الحال. صافي نخليوه هكا واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق. وغنشد الطاوه غندهنها بالزيت. هاد الطريقة كيجي بحال مقلي في المقله في الزيت، غير هو ما كياخذش واحد الكمية ديال الزيت، هكا كيعوم في الزيت كيجي ميدم. كنشد الطاوه كندهنها. هنا عندي شوفوا راه كنخدم انا بالنخاله اللي كنقرص بها الخبز، هي اللي غندوز فيها هكا هاد الحوت. ومازال غنشارك معكم الطريقة ديالي ديال السرديل حتى هي بهاد الطريقة. الصول يعني الحوت انا هكا كندير ليه مرة فين كنقليه كنديرو بهاد الطريقة. غادي ندوز الحوت كامل هكا في الطحين اللي عندي، وغادي نرشو هكا بالزيت من الفوق، واحد شوية ديال الزيت من الفوق، زيت نباتيه. صافي كنديرو هكا واحد الخويط، واحد شوية ديال الزيت. عرفتي جا رطب غزال، غير ما تخليوش في الفران تيشربوا الفران بزاف، جا رائع جدا. هنا عندي الفران سخون مشعله من الفوق ولتحت. هنا صايبت واحد الشلاضه هكا خفيفة، وهذا هو غدايا انا وبنتي. هنا دزت دهنت المول عندي ديال الزاج، درت ليه ورق الزبدة ودهنته بورق الزبدة حتى هو دهنته هكا بالزبده. وغادي ندوز نشكل معكم العجينة ديالي ديال الشهده. You just gotta be fearless. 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 Fearless. هنا ما عنديش نسكافيه، خديت واحد المعلقة صغيرة ديال القهوة عندي مطحونه، تكون مطحونه مزيان. غادي نزيد عليها واحد البيضة ونطربهم. هنا بعد ما كملت العجينة هكا درت كويرات صغيورين، غادي نطرب وغادي ندهن بالنص، وغادي نغطي العجينة تخمر، وغادي نحتفظ بالبيض والقهوة اللي شاطوا ليا. فاش غنبغي ندخل الفرن غنعاود تاني ندهنها. يلا كملوا الفيديو وانتم غادي تعرفوا كلشي معايا. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. هنا بعد ما العجينة اختمرت ديال السفنج غادي نزول ليها حتى هي السلوفان. غير انا درت واحد الغلط كان عليا فاش نحط العجينة ندهنها بالزيت من الفوق باش ما تلصقش ليكم سواء في بلاستيكه او لا شي حاجة غطيتو بها، اولا السلوفان. المهم معليش، كنصيحه المرة اخرى ان شاء الله. هنا كنخرج داك الهواء منها وغادي نشكلها هكا قريصات ونحطهم هكا في الطاوه حتى غنكمل العجينة كاملة، ويكونوا في نفس الحجم باش السفنج يجينا في نفس القياس، ما تجيش وحده هكا كبيرة وحده صغيرة، نفس القياس. انا غنبقى هكا نقرص فيهم حتى نكمل. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. هنا شعلت الفران حتى سخن، كنشعلو الفران غير من التحت وكنقصو الفوق ما شعلش حتى كطلع لينا الشهده ديالنا وكنعرفوها طابت، عاد كنشعلو من الفوق. هنا دزت بعد ما اختمر السفنج، ماشي كنخليه غير 5 دقائق لانه déjà خامر. هنا كندير واحد المقيله هكا صغيرة فيها شوية ديال الزيت، والمقله الاخرى كنكثر فيها الزيت اللي غادي تقلى فيها. وعندي هكا فاش غادي نحط السفنجي تسقطر عفوا. هنا عندي واحد الزليفه فيها الماء كنفزق بها هكا يديا، وضروري ديروا جوج مقلات. الا لاحظتوا اللي كيبيعوا السفنج كيديروا هكا المقله مايلة، بلاصة كيكون فيها الزيت شوية هي اللي كيلوحوا فيها السفنج الجنوب الاولى، عاد كيدفعوا الزيت فين كيكون الزيت كثيرة. غير كتبقى شوية كنلوح المقله الاخرى الكبيرة. هانتوما باش تعرفوا راه مدلوك ومزيان. كيفاش كيبدا كيتقلى كيدير دوك الفقاعات، يعني فاش كيدير دوك الفقاعات دليل ان السفنج ناجح 100%. كاين السفنج اللي كيجي هكا معجن من الوسط، ما كيكونش فيه دوك الفقاعات، يعني كيجي من الوسط هكا كما نقولوا هنا ما مدلوكش بهاد الطريقة. هنا غادي نهزها وغادي نحولها للمقله الكبيرة. انا شاركت معكم الاولى. وغنزيد نشارك معكم الثاني وداكشي باش تشوفوا الطريقة كيفاش. يلا كملوا معايا الفيديو. صافي دابا غادي نحطها في المقله الاخرى، غادي ندوز نقاد السفنجه الثانية. وضروري تفزقوا يديكم بالماء. راه لاحظتوا عندي واحد الزليفه تما فيها شوية ديال الماء، كندير فيها هكا صباعي باش كنخدم باش ما تلصقش ليا العجينة. والعجينه ما تخليوهاش مرخوفه بزاف، خليوها بين وبين، يعني ما مرخوفاش بزاف وما مجموعاش بزاف. علاش؟ باش تحكموا فيها في الخدمة. ولاحظت هنا عندي واحد القطيب اللي كنديروه هكا القطبان، يعني اللي كنشويو بيه، هو باش كنخدم بيه. انا غنستمر معكم. يلا You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be F-E-A-R-L-E-S-S. Fearless. Once I get in and I put it in drive, ain't no more stopping me, don't even try. Controlling the chaos, controlling the vibe. Yeah. It's all the shots that you don't take. You'll never be hurt if you don't say. Just gotta get out your own way. You can learn to fly on your own if you don't let go. Step out of the shadows, into the fire. Don't be afraid to go out on a wire. Live in the هنا الشهده ديالي راه بعد ما وجدات دهنتها بال confiture سائل اولا عندكم nappage. وعندي هنا الشعري ديك عفوا ال vermicelle ديال الشوكولا. صافي، وما تنساوش ديروا like وتفعلوا الجرس فضلا وليس امرا، commentaire زوين باش يوصلكم الجديد. يلا مع السلامه.